الأولاد باش نبداو في نكملوا في درس شيمي هو موديل دو ريبارتيسيون دي الكترون دان اتوم. دونك فهمنا انه الاتوم تتكون من نوايو ودي الكترون يدوروا بالنوايو هذا اللي شارجي بوزيتيفمون ولي الكترون بطبيعه شارجي نيجاتيفمون. دونك كي نشوفوا طريقه الدوران تاع لي الكترون عشوائيه مش في الحقيقه يدوروا هكاكا، معناها يدوروا طريقه ce sont des niveaux d'énergie. هما في الحقيقه نيفو d'énergie. ce sont des lignes هاكا ليني، كل ليني عنده اسم. الليني الاولاني هو ك، الليني الثاني ال، اللينيا الثالثه هي الام. دونك عندنا ك ال ام، ردوا بالكم راهم مرتبين ك ال ام. كل ليني عندها نومبر ديليكترون، الماكسيموم تاع الالكترون تاعها قداش تنجم تهز الليني من الكترون. الكا تاخو 2 الكترون، الكا تاخو 2 الكترون، الماكسيم تاعها 2 الكترون. شفتوا كيفاها؟ ال تاخو 8 الكترون، شوف 8 الكترون، 3 4 5 6 7 8. اوكي. الام تاخو 18 الكترون، فهمنا؟ الكا تاخو 2 الكترون، ال تاخو 8 الكترون، الماكسيم تاعها 8 الكترون، ما تنجمش تهز اكثر. الام تاخو 18 الكترون، ما تاخوش اكثر من 18. اوكي. دونك لازم تعرف الكا تاخو 2، ال تاخو 8 والام تاخو 18 الكترون. مفهومه؟ باهي. توا باش نتعلموا كيفاش نعبوا لي زيليكترون في لي كوش، لي 3 كوش هذوما. كل اتوم عندها الكونفيغوراسيون نتاعها. كيفاش؟ معناها ك ال ام ولا ك وحدها والا ك ال وحدها. اوكي. مثلا في الكيستيون ينجم يقولك اعطيني ستركتور، لا ستركتور الكترونيك دان اتوم، مثلا الالومنيوم. ما معناها تنجم تعمل ريبريزونطاسيون معناها سو فورم شيما والا سو فورم فورمول الكترونيك. شنو نقصدوا بالشيما الكترونيك؟ هما سو سون دي كوش، هذوما لي كوش لي 3 نيفو، هذه تتسمى شيما الكترونيك. اوكي. وهي والفورمول الكترونيك هكا تخدم ك ال ام. ك تاخو 2، ال تاخو 8 والام تاخو 18. هذه تتسمى فورمول الكترونيك وهذه تتسمى شيما الكترونيك. تصويره، تصور تصويره معناها 3 كوش. اوكي. به ناخذوا اكزامبل باش تفهموا شنو نقصد. مثلا تاخو باغ اكزامبل تاخو مثلا السوفر. شو عندها السوفر؟ الزاد نتاعها 16 والار نتاعها 32. نحن باش نخدموا نحن ديما نخدموا بالزاد، معناها 16. السوفر عندها الزاد نتاعها ايكالا نومبر دو بروتون ولا نومبر دو شارج هي 16 الكترون. اوكي. دونك ال 16 هذوما باش نفرقوها على 3 كوش. اوكي. كاين قالك شيما تعمل 3 كوش وتشوف الكا قداش تاخو 2 الكترون. سهله، الماكسيم تاعها 2 الكترون.
ال تو ك ال ام. ال قداش تاخذ ال؟ تاخذ 8 الكترون. شو كيفاش باش نفرقهم لي زيلكترون؟ ركزوا معايا. 1 2 3 4. بعديك ترجع 5 6 7 8. جيني دونك 8 الكترون. دونك 8 الكترون ما تنساش 8 9 10. دونك مازال 6 الكترونات. 1 2 3 4 5 6. دونك هذه شيما الكترونيك. شيما دونك يقول لي انا فورمول الكترونيك. فورمول الكترونيك تكتبهم ك ال ام. في الكا خديت 2 تري بيان، خديت 2 تعبيت. تمشي للكوش الثانيه. ال قداش خديت؟ 8 الكترون. سي بون تعبيت. الام قداش خديت؟ 6 الكترون. دونك هذه تتسمى فورمول الكترونيك وهذه تتسمى شيما. اوكي بي. كي يقول لك اعطيني انا الكوش دو فالونس. الكوش دو فالونس هي اخر كوش تعبيت فيها لي زيلكترون. اوكي معناها بالنسبه للسوفر كوش دو فالونس هي الام. دونك قداش فيها من الالكترون دو فالونس؟ 1 2 3 4 5 6. معناها عندنا 6 الكترون دو فالونس. بي. اسكو السوفر لاتوم دو سوفر اسكو ساتوري؟ معناها شنو هو ساتوري؟ كلمه ساتوري كي تبدا تاخو الام. قداش الام؟ 18 الكترون. سهل باهي. لازم تكون الام تاخذ الماكسيم تاعها معناها 18. باهي باهي. نمشيو باش نزيدو نفهمو الكلام هذا. نمشيو مثلا ناخذو مثلا الاكسجين. مثلا الاكسجين قداش عنده الاكسجين؟ عنده 8 الكترون. دونك نخدم بالزد ايجال 8 الكترون. كان قال لي الشيما نخدم بلي 3 كوش، بلي 3 كوش، والا نخدم بالفورمول الكترونيك. بالكوش معناها نشوف ك ال ام. نحط نشوف روح الكا قداش تاخذ 2 الكترون. سهل ليه. باهي كملت. قداش بقات لي من الكترون؟ بقات لي 6. تعمل 1 2 3 4 5 هذه 6. زيد نحسب 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك 6 الكترون. دونك الام ماهيش موجوده معناها نفسخها. دونك الام ماهيش موجوده. دونك الفورمول الالكترونيك تاعها شنو هي؟ ك 2 ال قداش تاخذ؟ 1 2 3 4 5 6 معناها 6 الكترون. شفتها كيفاها؟ ب السيس انا هي الكوش دو فالونس. الكوش دو فالونس هي اخر كوش تعبيت فيها لي زيلكترون. فهمتوني؟ معناها قداش هي فيها 6 الكترون دو فالونس. اسكو ساتوري؟ هي ماهيش ساتوري. علاش؟ على خاطر ما فيهاش 1 2 3. دونك الاولاد دونك كوش دو فالونس هي شكون؟ هي اخر كوش تعبيت فيها لي زيلكترون معناها 6 الكترون. بي كي يقول لك في كيستيون يقول لك اعطيني نومبر دو كوش الكترونيك بالنسبه للاكسجين. قد عندك من نومبر دو كوش معناها نومبر دو ليني 1 2 معناها عندنا 2 كوش الكترونيك. بي كي يقول لك اعطيني نومبر ديلكترون اكسترن هما نومبر ديلكترون دو فالونس اللي هما شنو؟ هما 6 الكترون. هما 6 الكترون. مفهومه؟ بي نمشيو نعملو طريقه نعملو اتوم اخرى. الاتوم اخرى مثلا المغنيسيوم.
باهي المغنيسيوم تاعو الزاد تاعو شنو هي 12 الكترون 12 صح ولا؟ باهي الزاد دونك الزاد ايكالا 12. باهي عندك طريقتين، يا اما بالشيما يقول لك شيما الكترونيك والا فورمول الكترونيك. شيما الكترونيك تبدا عندك 3 ليني، شوفهم انت تحط 3 ليني، تحط الكا ال ام باهي، ولهنا فورمول الكترونيك تحط كا مسلسلين بعضهم كا ال ام وتعبي تعبي لي زيليكترون. باهي الاولى الكا تاخد 2 تحط الكا تاخد 2. الثاني شو بقالك؟ بقالك 10 الكترون. باهي ال تاخد 8 الكترون معناها 1 2 3 4 ترجع 5 6 7 8 معناها ال ولات 8 8 9 10 بقات شنو؟ بقات 2 الكترون تعمل 1 2. نرجع تو كوش دو فالونس نومبر d'électrons externes ولا نومبر d'électrons de valence قداش؟ هما 2 électrons 2 électrons اوكي. باهي هذه اسمها كوش دو فالونس والا كوش اكسترن. باهي الفورمول الكترونيك K2 L8 M قداش تاخد؟ 2 مفهومه؟ يقول لك اعطيني نومبر دو كوش الكترونيك معناها نومبر دو ليني قداش عندك؟ عندك 3 هاكا 3 كوش معناها تقول له عندنا 3 كوش الكترونيك مفهومه؟ هذا بالنسبه للغاغل دو رومبليساج. يا اما عندك 2 يا اما ستركتور الكترونيك. ستركتور الكترونيك نجم تكون شيما تعطيك 3 كوش، يا اما يقول لك اعطيها لي فورمول الكترونيك رد بالك تغلط بيناتهم. ما تقولش راهو مثلا يقول لك فورمول الكترونيك تعمل له هكا شيما، نو غلط، لازم تتبع قواعد. اوكي تري بيان. باهي اسكو المغنيسيوم ساتوري؟ ماهوش ساتوري. علاش ماهوش ساتوري؟ وقتاش نقولوا كوش الكترونيك ساتوري؟ وقت تاخو ماكسيموم ديليكترون تاعها. مثلا الكا تاخو الماكسيموم تاعها 2، الاي تاخو الماكسيموم تاعها 8. اخر كوش نتاع المغنيسيوم هي شنو؟ هي الام معناها عندها 2 الكترون. اسكو هي ساتوري؟ ماهيش ساتوري. فهمنا؟ سي بون. بي اسكو الاكسجين اسكو ساتوري؟ ماهوش ساتوري. علاش؟ على خاطر عنده اخر كوش نتاعو عند ال هي 6 الكترون دونك ماهيش ساتوري. مفهومه؟ تري بيان. بي توا ان شاء الله في الفيديو الثاني باش نفهموا ريبارتيسيون شيماتيك دو كوش الكترونيك بالنسبه لشكون؟ بالنسبه للايون. اوكي مفهومه؟ ريبارتيسيون ديليكترون دان ايون سامبل. في ايون سامبل معناها اتوم خسرت والا ربحت ديزيلكترون. اوكي هوني باش نفهموا بالباهي نفهموا حكايه ساتوري. فهمنا؟ باهي ان شاء الله في الفيديو الثاني